نحن تجاوزنا كتير مواقف متأزمة سوا. برافو انك قتلت قصي. ومرينا بأيام صعبة كتير. في حدا بيترك بنته تعيش بالشوارع؟ ليش طيب ليش؟ جلال ما شخص منيح يا ملك. انت شو عم تحكي؟ أكيد صاير شي. اللي بيعرف السبب منيح هو أنت يا جلال دومان. بصراحة أنا بتمنى لو ما صار هيك شيء أبدا. هداك الزلمة اللي اسمه جلال هو أبوك الحقيقي يا ملك. اسكت! رح أفك لك عقدة لسانك يا حسن. ما في طريقة تانية أبدا لسامحك عن اللي عملته. شو صار لك عم تزعل أمك يا كرم؟ صار كرم قاتل مأجور مثل أبوه. لا تقولي هيك خالتي. بحياتي ما رح سامحك. انت شو اللي عم تعمليه؟ خليت صبري ينفض منك على خير. كل شي حيتحسن مع الوقت. سلمان بيكون ابنك. ومن امتى بتعرف هذا الشيء؟ تشاهدون هذا المسلسل الساعة 11 مساء على ميكس بالعربي.